الهدف من التقارير المالية المعدة بالغرض العام، أو زي ما بيقولوا عليها The Objective of General Purpose Financial Reporting، تقارير المالية المعدة للغرض العام. إيه هدفها؟ أو خلينا نقول القوائم المالية Financial Statements اللي احنا كلنا عارفينها، البالانس شيت، الميزانية، الانكم ستيتمنت، قائمة الدخل الشامل، الكومبريهنسيف انكم، قائمة التغير في حقوق الملكية، الستيتمنت اوف تشينجز ان ايكوتي، قائمة التدفقات النقدية، الستيتمنت اوف كاش فلو، وطبعا الافصاحات او الديسكلوجرز الخاصة بكل القوائم دي. فالهدف من القوائم المالية دي هي تقديم معلومة مالية مفيدة في اتخاذ القرار عن أصول الشركة والتزامات الشركة وحقوق الملكية، نتائج أعمال الشركة اللي بتوضحه قائمة الدخل، الوضع المالي للشركة اللي بتوضحه الميزانية، الكاش والتغير اللي حصل على الكاش خلال السنة أو خلال الفترة، تغيرات اللي حصلت في حقوق الملكية. ناس كتير بتاخد الأرقام دي وتعمل عليها ريشيوز وتعمل عليها نسب مالية علشان في النهاية يوصل لديسيجن. طب ايه معنى معدة للغرض العام؟ حضرتك الناس اللي احنا بنتكلم عليهم دول زي المستثمر الحالي في الشركة اللي حاطط فلوس في الشركة، عايز يعرف فلوسه حصل فيها ايه، عايز يعرف الشركة كسبت، الشركة خسرت، الوضع المالي للشركة اللي هو مستثمر فيها عامل ازاي. ايضا المستثمر المحتمل اللي بيفكر لسه ان هو يستثمر في الشركة دي، مهم ليه جدا طبعا يعرف الارقام بتاعه الشركه والشركه رايحه فين. الناس الدائنين، البنوك، حمله السندات اللي مديين للشركه فلوس ومقابل الفلوس دي بياخدوا فايده وبياخدوا فلوسهم في تاريخ معين، كل الناس دي عايزه تعرف الشركه راحت فين والشركه عملت ايه خلال الفتره دي. فالناس دول بنسميهم الاكسترنال يوزرز او المستخدمين الخارجيين. خارجيين نقصد بيها خارج الشركة. الناس دول يا جماعة ليس لديهم القدرة على التحقق، فده معنى ان القوائم المالية او التقارير المالية معدة للغرض العام. الناس العامة، الناس البابليك. طيب احنا قلنا كده الاكسترنال يوزرز. طب مين الانترنال يوزر؟ الانترنال يوزرز يا باشا هم الناس اللي جوه الشركة، الناس اللي قادرين على التحقق، الناس اللي الارقام دي اصلا طالعه من عندهم.